السلام عليكم متابعي قناتي، وهاد كلمة سهل وبسيط. كنتمنى لا فيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. كما كتشوفوا اليوم جبت لكم فيديو جديد ووصفه جديده. وقبل ما نبدا الفيديو ديالي كنشكر الناس الجداد اللي التحقوا بالقناه، وكنشكركم صراحه بزاف على الدعم ديالكم. ونبداو على بركه الله. كيف ما كتشوفوا معايا انا هنايا غادي نوجد معكم الطريقه ديالي في تحضير البغرير، اللي صراحه طريقه ناجحه ومضمونه 100%. كما كتشوفوا معايا ها هو كيفاش كيجي، راه كيجي رطب، واهم حاجه انه ما كيتحمرش من التحت. يعني ما اغلبيه كيصايب البغرير ولكن كيلقى المشكل في انه كيتحمر ليه بزاف من التحت. فاليوم غادي نعطيكم الاسرار ديالو، كذلك طريقه كيفاش غادي نوجدو. راه ما كياخدش الوقت بزاف في الاختمار، وكما كتعرفوا البغرير ضروري كنرافقوه مع الزبده والعسل باش كيجي هو هذاك. ونبداو على بركه الله. كيف ما كتشوفوا هنا غادي نحتاجوا واحد الكاس ديال الدقيق، وغادي نضيف عليه كذلك واحد جوج د الكيسان ونص ديال السميده ديال الحرشه. كما كتعرفوا غادي تاخذوا سميده تكون نوعيه جيده. الا كانت سميده النوعيه ما زويناش فراه البغرير ديالكم ما غاديش يصدق لكم، فمن الاحسن تحاولوا تاخذوا سميده تكون نوعيه جيده، وحتى الدقيق يكون نوعيه جيده. وبالنسبه لهاد المكونات فاللي بغى يدير النصف ديالهم ممكن يدير النصف. وهنايا كما شفتوا معايا راني ضفت ليه واحد المعلقه ديال القرفه باش كتعطي واحد النسمه اللي زوينه وما كتبقاش فيه ريحه الخميره. كما كتعرفوا البغرير فاش كنديروا راه كاين اللي كيكون فيه ريحه الخميره مجهده، فالقرفه كتحيد هذيك الريحه. اولا ممكن تعوضوا القرفه اللي ما كتعجبوش، ممكن تعوضوها بالفاني. وهنايا غادي نضيف عليه واحد المعلقه ديال العسل الاحمر. انا عوضت هنا درت العسل الاحمر في بلاصه السكر. اللي ما عندوش العسل ممكن يدير السكر، غير هو يدير السكر غير قليل، ما يديرش السكر كتير باش ما يتحمرش معاه من التحت. صافي كما كتشوفوا هنايا راه ضفت ليه واحد جوج د الكيسان ديال العنبه ديال الماء يكون دافي. غادي نخلط مزيان هذا الخليط ديالي، ومن بعد غادي نضيف ليه واحد 3 الكيسان اخرين. يعني الماء غادي نضيفو دفعه بدفعه، يعني غادي نضيف بواحد بواحد، وغادي نحرك. وسمحوا لي هنايا حيت ما صورتش ليكم فاش ضفت ليه الماء، وراني خليته واحد شويه وبديت كنطيب فيه. كما كتشوفوا هنايا راني غادي نحاول نسخن المقله فوق البوطه، وغادي نحط نهز مغرفه ديال هذاك السائل ديال البغرير، وغادي نحطها في هذيك المقله اللي ديجا راه سخونه. منين نحطوه خاصكم ضروري تجهدوا البوطه حتى تبان لكم البغرير دار هكا العوينات، يعني دار فقاعات، وديك الساعه غادي تنقصوا البوطه. وكيف ما كتشوفوا ها هو هنايا من بعد ما راني مجهده ليه البوطه فكيبدا يتقب معاكم، غير كيبدا يتقب وكتنقصوا البوطه. ونسيت ما قلتش لكم ضروري ما ديروا فيه الملحه، يعني ديروا فيه شويه ديال الملحه، دي ضروريه، راه حتى هي كتلعب دور في البغرير. انا هنايا عاودت معكم وحده اخرى. كيف ما شفتوا راه كيجي ناجح، وكيف ما شفتوا معايا راه المكونات ديالو ساهلين وكذلك بساط. واهم حاجه قبل من فاش توجد لينا البغريره غادي تحاولوا تغسلوا المقله كيف ما شفتوا معايا باش هذيك الحراره ديال العافيه تنقص من المقله ويبقى يتقب لكم البغرير كامل. حيت الا ما غسلتوهاش راه كتبقى شاده هي هذيك الحراره. فاش كتجيو تحطوا البغرير دغيا كينشف، يعني ما كياخدش الوقت ديالو فاش كيخرج لينا هذوك الفقاعات. فهذا هو السر الوحيد اللي كاين ديال انكم ضروري خاصكم تخدموه في الاول مزيان. والمقله فاش تسخن تحاولوا تبردوها شويه باش ينجح معكم البغرير. وكما شفتوا معايا هنايا راني عاودت وحده اخرى من بعد ما غسلت المقله. فكما كتشوفوا ها هي راها كيتقب، والمكونات ديالو ساهلين وكيجي لذيذ بزاف وخفيف كيف ما شفتوا معايا في اول الفيديو. وكما كتشوفوا معايا هنايا ها هو البغرير ديالي من بعد ما ساليت الكميه كامله اللي عندي راه خرج ليا تبارك الله هاد الكميه كامله ديال البغرير. بالنسبه لطريقه الاحتفاظ فغادي نخليوه غير في الثلاجه، غادي تحاولوا تغطيوه وتاخذوا الكميه اللي بغيتو، اولا ديروه في المجمد الا درتو الكميه مدوبله على هادي. اما هادي فغادي تحاولوا تخليوه غير في الثلاجه وتاخذوا داكشي اللي بغيتو. وكما كتشوفوا معايا ها هويا شحال خرج ليا وراه خارج كامل مثقب كيف ما شفتوا.
وها هو الطبق النهائي ديال البغرير ديالي. كنتمنى يا ربي ينال الاعجاب ديالكم، وراه ناجح 100%. واهم حاجه انه كيجي رطب وخفيف، و كتجي فيه هذيك النسمه ديال القرفه. ممكن تعوضوها كما قلت لكم بالفاني. الا ما كانش راه ديروا القرفه، راه هي ما كتجيش مجهده بزاف ولكن كتعطي واحد البنه اخرى. وها هو البغرير ديالي كما شفتوا معايا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم لا فيديو ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد، وتفعلوا زر الجرس، وتبارطاجيو كذلك الوصفه مع الاصدقاء ديالكم لتعم الفائده. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم. الى فيديو قادم ان شاء الله، انتظروني، اكيد كاين الجديد.